وراح نقول له شنو اسمك؟ اكرم. راح نقول له اكرم الطاق عمره. بس واحد عم ردة فعله خطيه، هذا ينجلط. احنا غايتنا نوصل رسالة، شكو عراقي زعل ويا اخوه ويا صديقه. جاهز. وما فكر بهذا اليوم. جاهز. يلا تمام، اتصلنا عليه. من وراح تليفوني احكي يعني؟ وياه انا، اي. من تمام. تليفوني راح يعني؟ احكي وياه انا. وليد ما يستوعب الموقف، خلي خبر يلا. على خلينا مقداد. نشوف، خابر على مقداد. تحس وليد يحبك هواي؟ واثنيناتهم ما بيهم قصره. ايه. بس اعرف وليد ما راح يستوعب، يعني خلاص ما راح يصدق، حتى اذا سمع صوتي ما راح يصدق خلاص. لا. يعني والله. يعني خلاص، يعني عادي يشغل ويجي هسه. تمام، انت بعد بس مخير. مقداد شوية. هادئ. يعني ايه. تمام، انت مخير المن راح أنت تحكي تتصل. وياه؟ انا احكي وياه. شو اسمك انت قلت لي؟ اكرم. قول له لقيت التليفون مالته. يدري بيك ببغداد؟ اي نعم. يخوف. وقلبي عيد. الو. شلونك اخوي؟ حبيب قلبي. تيجي هسه بسرعة للمستشفى، تعال. الو. اكرم الطاق عمره. بالعقل؟ هي بس والله. شو تسوي؟ تعال بسرعة تعال. وين بيا مستشفى؟ مدينة الطب حبيبي. هسه. وين؟ اقول لك خبر، اكو واحد من جيرانه اصدقائه. هسه خالد من الموصل. ها؟ من الموصل. هو شو مسوي اخوي؟ شو مسوي؟ شو مسوي؟ ها؟ قول لي ايش بيك؟ بالعقل انت تحكي. ما اعرف اخوي، صاعدين بسيارة جايين لبغداد. منو انت؟ منو انت؟ ها، انا ما لقيت الموبايل وما كاتب عليه اخوي.